وحده تلقاها بهذا اللودو والببجي، اقسم بالله وبهالرقبه هاي ارخص من الهوى، ارخص من الهوى وايدك وما تطول. نادين، اذا كانت البنية اللي تلعب لودو مو شريفه، فالولد اللي يلعب لودو مو المفروض يكون مثلها، باعتبارهم اثنينهم يلعبون هاي اللعبة؟ لو الولد يلعب لودو وبوبجي عادي، خطيه وين ينطي وجهه، والبنية لا، هاي مو شريفه اذا تلعب. زين، انت بنظرك البنية اللي تلعب لودو اذا كانت مو شريفه، فالفاتحه live مثلك شنو موضوعها؟ كان ممكن اقدر اقتنع بكلامك لو سامعه من وحده غيرك، سامعه من وحده مثلا محجبة، صايمه، مصليه، وهاي خليها على صفحة. البنية فوق ما محاربة من المجتمع ومن اهلها، تصعد فوق على السطح تريد تشوف هاي السمة اللي الله خلقها كلها، ايش عندك؟ صاعده فوق السطح، عندك احد؟ تطلع برا بالباب تقولها ايش عندك طالعه بالباب، تروح المكان سفره مدرسيه بتشلاليق يلا تطلعها. زين، تجين انت اللي مرة مثلها ومرة بتجربة، تعرفين عقلية المجتمع، وتجين انت تحاربيها وتطعنين بشرف هاي البنات كلها.